أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال। जब कोई दिल बुरा करने वाली चीज़ पेश आए तो ये दुआ पढ़नी चाहिए। الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال।